كده بال entrée وبوم. وجت الدنيا وبعدين فتنا كلنا، سكر الباب علينا علقنا، طيطلنا الشاكوش وكسروا الباب وظهرنا وفلينا. أوقات بحلم شي بشع، بخاف يصير عيلتي صار لها شي. شو عم تصور اليوم نحن؟ فيلم عن superhero لبس costume بيساعد العالم. كل قصص superhero ببلشوا بشي بشع، يمكن قصتي كمان. حاسس حالي أقوى وأسرع، إنه صار فيني أعمل أشياء ما كنت أقدر أعمل من قبل. ال superhero تبعي في يطير ويركض بسرعة كتير، في لاقي ناس علقانة وبدن مساعدة، في لاقي ناس متأذين أكتر مني ويقاتل الأشرار. مش بس أنا قصتي بلشت هيك، في كتير ناس مثلي. شوي شوي كلنا حنصير أقوى وبابا حنخاف.